وانا هناك اهو، بس انا شكلي مصري بس هعمل نفس السنه. نيهاو. يعني ايه؟ يعني مرحبا بالصيني. حضرتك صينيه وبتاع؟ اه. اهلا وسهلا. اسمعي، هذا جراب ب 200 جنيه تاخده؟ الجراب ده من الصين؟ اه. لا لا لا، فعلا شكله حلو قوي والله، بس للاسف انا مش معايا فلوس. انا شغال سواق هنا عند حسن بيه، والله لما ينزل ممكن اقول له يشتري مني. انت واقف تحرق معايا كده ليه؟ ما تقول من الاول، ده الهم. ايه ده؟ هي الصين اتضربت ولا ايه؟